طلع طلع ده انا هو جاي لسه مصر. ما انا بقول لك يا انا ابني جاي اللي اهو. هناك يا مصر تاني. هو انا يلا كسبانك في يلا يلا الجمهور ولا ايه؟ استحمل. الو الورقه ولا جت فين؟ فلسبت فدادين احمل ونص. الورق في الكراسي. خلاص ولا ايه؟ احمل الورق دلوقتي في الكراسي. يلا يا عمبرينا. يا عمبرينا وطلعتين سبع صغيرين اهو. دول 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 العنبر، العنبر بتاع الدواجن ده في اللي المساحة ورا، اللي ورا الدواجن ده بتاع الخيل الاولاني ده خيل. انا لو كسبانه في الجمار مش هعمل فيها دي. تخيل هو ما تعشاش انا ازرق على ايه؟ هو ما ده حط سمك ده ولا اه ايه؟ حضينا حضن حضنا التاني يا رب. حضن يوم سمك. سريع برضه. السلام عليكم. شغالين يعني؟ شغالين بس على بسيط يعني مش اه يا حبيبي دخلت. امال ايه يا عم؟ الدنيا كلها هناك واحنا بنتفرج اهو. ماشي حبيبي يا حق. الله يبارك في عمرك. حضر الشاي بس انا جاي لك اهو. ده اكل السمك ده؟ الو الشكاير دي فيها ايه؟ اكل سمك ولا ايه؟ سبلة سبلة. سبلة. ماشي حبيبي اتفضل اتفضل. الحدود هي السور اللي ورا ده؟ اه السور اللي قدامك ده. اه اللي ورا حوض السمك. اللي ورا حوض السمك ده حدوده. اه والسور اللي هناك ده برضو نفس النظام. وده جامع اللي مزروع المبنى ده يعني. اه تبعها تبعها. يعني الحدود السور الابيض ده كله اه ده كده حدوته اهو. وده الجامع ده. بتفتح المايه شويه. دخلت انت؟ اقفل. طيب معلش اقفل تاني. بس ببطل وافتح المايه اللي هي الحدود الفتره برضو الكبيره على السور اخرها. ده والجزارين. صاحبي افتح المحمل الثاني ده شويه الكبير اللي هنا. افتح الاخر ده. على طريق الارض اصور خد السمك الثاني ده. دي ساعة الغروب. انا صور حوض السمك الثاني ده. ده والله ده انا مفكرت ده. لا ده واحد بس ده الثاني اهو. ده راح من ورا. راح من ورا من ورا. الارض طبعا زرعة دروية سكرية للغنم للمواشي. ده حوض السمك التاني اهو. شفتوا كده؟ اه ظاهر. ايوه تمام. المكنة دي بيغيروا بيها مية السمك طبعا. المكنة دي بيغيروا بيها مية السمك. بتقول ست فدادين وكام يا استاذ فتحي؟ ستة ونص. ستة ونص بس هما ستة في العدد. اه يلا تعالى دي لحظة الغروب يا باشمهندس. شايفها؟ عشان تدعيلي بس ربنا يجعلها من نصيبك. لسه مكلمني النهارده انا نفسك. ايوه ايوه جت جت. اه تعالى وانت ماشي بقى سيد عشان تجرب. ان شاء الله. وقف يا ابني ورا عشان ما تقفش معايا. انت كده بتزود بتزود ميه كده ولا بتعمل ايه للسما؟ ده الماسوره انكسرت الخط الرئيسي ده. اه افتح تاني وطه ده عشان الحبار اصحى بس. طب تمرونا باي خدمه؟ طب ما هتبص على العنبر. هنبص على العنبر. بص على العنبر المره كمان. ماشي. طبعا ده العنبر بيربوا فيه غنم، بيربوا فيه مواشي. ده بيت للسكن اهو. وده بيت تاني
بيجهر عنبر الدواجن واسطبل الخيل. ده بيت ده؟ اه ده بيت للعمال. بيت للعمال؟ اه علشان خاطر بتاعة العنابر بقى. اه خاص بيه باشا العنابر. مفيش كهربا هنا يا احمد؟ ارفع السكين دي. ها تمام. عنبر دواجن. ده عنبر دواجن اهو. 5000 ده ولا كام؟ 5000 اهو. ما شاء الله. اسطبل الخيل اظن من بره كده باين. اه ده الخيل. ما شاء الله. بس الزهر لسه ما وصلوش الكهرباء ده ولا ايه يا احمد؟ امال انت بس خائر. انا مش قد كده عايز اخش جوه اصبر. تعال تعال يا باشمهندس محمود. اه دخلك. في فراخ. بسم الله الرحمن الرحيم. بتاع الخيل ده في فراخ. يبقى التاني بتاع الخيل. هما تقريبا الاثنين تقريبا ما تعرفش. ممكن يبقى التاني. خش من هنا. ممكن لا التاني دواجن انما ده خيل. لا التاني تقريبا. التاني ايه؟ غرف. غرف دي لا. اوض اوض. هو ده بتاع الخيل ده. هو ده بتاع الخيل. هو ده بتاع الخيل بس مربيين في الفرق. ماشي ماشي. بس تعالى ما تعملش خلاص خلاص كفايه كده كفايه كده.